البارحة عاملت على طلي، قلت له عمي بيش هذا؟ قال ب 600، قلت له يندار باسمي يبو. ولك سيارة. طبينا للحمام انا وولد. اكو حمام بالفضل، قلت له خلينا نطب للحمام، هم نغسل نتنظف، النظافة من الايمان. طبينا الحمام بغرف، لقيت جماعة يغنون مقام ران لاين ران لان لان لام ران لام ران لان لان لام لان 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 لان. لا، قلت له يحيى لك اي والله، قلت له هاي غير دوخه والحمام بيه صدى. قال لي ايش راح تسوي؟ قلت له راح اصعد على صبابه واخلي بحلقي مي وانا دنج، انت دير من ورانا طلعه من حلقي، خلي نسودن هذول. والله دنجت هيك على الصبابة، صبابه بالنص تصير. قلت له دير مي، هو يدير من ورانا، شو اسوي؟ هذا مو يغني، يقول له ولك هذا يبين مزروف، خلينا نقلب. ليه بالاسود.